متنساش تشترك في القناة ديالنا وتفعل زر الجرس باش توصل بجديد فيديوهاتنا، وشكرا لك. مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. فاجعة من فواجع الطريق وآخرها اللي وقعت بالأمس ضواحي مدينة الجديدة. الحادثة وقعت بالطريق المعروفة بالمصور راسو ما بين أزمور ومدينة أسفي، حيث وقع اصطدام عنيف ومروع بين السيارة من نوع بيكوب كانت محملة بالمواشي في طريقها إلى سوق الجمعة ديال الحوزية وشاحنة، وقد خلفت الحادثة وفاة شخص وإصابات متفاوتة الخطورة. ففي مشهد مؤلم هز قلوب ساكنة إقليم الجديدة لقي سائق سيارة من نوع بيكوب مصرعه ليلة أمس الخميس في حادث سير مروع واقع على الطريق الوطني قرب مدخل طريق السيار بطريق المصور راسو، بعدما دهست شاحنة كبيرة سيارته التي كانت محملة بالماشية. وحسب المعطيات المتوفرة فإن الضحية كان في طريقه إلى سوق الجمعة لبيع الغنم، الجمعة ديال الحوزية، غير أن القدر كان أسرع، إذ أدى الاصطدام العنيف إلى تدمير السيارة بشكل كامل بعدما أصبحت تحت عجلة الشاحنة، مما جعل عملية تدخل عناصر الدرك الملكي والوقاية المدنية صعبة للغاية. استعانت فرق الإنقاذ برافعة كبيرة لانتشال السيارة وإخراج السائق، إلا أن محاولاتهم لم تكلل بالنجاح، حيث فارق الضحية الحياة في عين المكان متأثرا بجروحه البليغة. وسط مشهد مأساوي خلف حزنا عميقا لدى الحاضرين، كما أسفر الحادث عن نفوق عدد من رؤوس الماشية التي كانت على متن السيارة، فيما تم توقيف سائق الشاحنة ووضعه تحت تدابير الحراسة النظرية بأوامر من النيابة العامة المختصة في انتظار نتائج البحث لتحديد ظروف وملابسات الحادث الأليم. وجدير بالذكر أن الطريق التي شهدت الفاجعة تعرف ضعفا في الإنارة العمومية، ما يجعلها مسرحا متكررا لحوادث خطيرة كتهدد أرواح مستعمليها كل ليلة. فالقضية ديالنا اليوم فور علمها بالواقعة رأت إلى علم كان عناصر الدرك الملكي التابعة للمركز الترابي بالمنطقة، إلى جانب عناصر الوقاية المدنية والسلطة المحلية. وقد عملت فرق الإنقاذ على انتجال جثمان الضحية ونقله إلى مستودع الأموات بالمستشفى الإقليمي محمد خامس بالجديدة، تقديم الإسعافات الأولية للمصابين ونقلهم عبر سيارات الإسعاف إلى المستشفى لتلقي العلاجات الضرورية وتأمين حركة السير وتنظيمها على الطريق. كما تم جابوا الديباناج، هزوا ديك البيكو المدقدقة كلها، الحالة الميكانيكية ديالها كي دايرة كاع تشخشخات، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. كتجي هذه المأساة لتجدد المخاوف بشأن ارتفاع المقلق في أعداد حوادث السير وضحايا على مستوى الطرق الوطنية والقروية بالمغرب، واللي كتساهم في تحويل العديد من الشرايين الطرقية إلى نقاط سوداء قاتلة مثل هذا الطريق ديال المصور راسو اللي كيعرفوها الناس. ويعزى هذا التنامي ديال هذه الحوادث بشكل رئيسي إلى العامل البشري، وكي أبرز هو العامل البشري، عدم الانتباه السائقين، السرعة المفرطة، القيادة المتهورة، وعدم احترام قانون السير، إضافة إلى أهم عامل آخر اللي هو حالة الطرق. رغم المجهودات ما تزال بعض المقاطع الطرقية ضواحي المدن مجال القروي تفتقر إلى المعايير اللازمة للسلامة، وتفتقر إلى التشوير الواضح، وحتى الحالة ديال الطرق إلا لقيتي طريق مسرحة مقادة كتلقى المقاطع كلها لا حول ولا قوة إلا بالله. والعامل الثالث هو سلامة المركبات، الحالة الميكانيكية، وبعد مرات كتستعمل مركبات غير مخصصة لنقل الركاب، بيكون مثلا ديال البضائع وعامرة ولا متكوكة، ولا كتلقى نورمال مخصص
البضائع ولا المواشي كتلقاها هزه بنادم، وكتلقى ظروف غير امنه كيف قلت الاكتظاظ ولا هادشي كامل كيلعب دور مضاعف في خطورة الإصابات عند وقوع الحوادث، وكتشكل خسائر بشرية واقتصادية لهذا الظاهرة ديال الحوادث السير تحدي وطني كيتطلب تضافر جهود الجميع من سلطات ومواطنين لوقف نزيف الدم على الطرقات. وشو سبحان الله، غير فهاد السيمانة اللي حنا فيها عرفتي حوادث السير اش دايرة. كنا بديناها بحادثة السير اللي كانت وقعت نيت ما بين أزمور وجديدة فوضي، وقعت في لوطوروت 17 ولا 18 مركبة ورموك كانوا تساطحوا، كانوا ماتوا مع جوج. شحال كان واحد بسبب الضبابة الصباح غادي بنادم سايق السرعة المفرطة، والضباب حتى داك الاصطدام سقات مبلوكية الطريق والحالة، وفيديو كان صادم. وعاوتاني في نفس هادي شي يومين دابا كان وقعت واحد الحادثة مؤسفة وقعت ما بين المحمدية والرباط في لوطوروت نيت. ما كانوا كيصلحوا لوطوروت، محامي مسكين جاي راجع من الرباط كان في جلسة في محكمة النقد، فإذا بيه كيصطدم مع أكسيدة مع كاميو هاز الكاياس. سبحان الله الكاميو تقلب على الطوموبيل وتعجنات الطوموبيل تحته، السيد مات مسكين. إنا لله وإنا إليه راجعون. وهادشي الحوادث راه تبقى سبحان الله مؤخرا هادشي ولا كتير. دائما الأسباب الثلاثة اللي قلنا، يا كتلقى العامل البشري السرعة وداكشي، يا سلامة المركبة، يا حالة الطرق. دابا في لوطوروت ما نقدروش نقولوا حالة الطرق، أسباب العامل البشري السرعة وعدم احترام. دابا في لوطوروت وتوقع أكسيدة راه مشكلة، فما بالك دابا في الطرق القروية ولا حتى الرئيسية. داك المقطع ديال مصور راه معروف، طريق اسفيرة معروف، هذيك البلاصة راه دائما الحوادث السير وكتكون مميتة، نسأل الله العفو والعافية. فبنادم اصاحبي يرد بالو، والله كتعيا هادشي كيضر لي بنادم كيموت فابور. وعلاش؟ بنادم الزربة، السرعة، عدم احترام القانون، بعض المرات الحالة الميكانيكية ديال السيارة. فبنادم يرتابه ورد بالو في الطريق ويمشي بشوية عليه. خويا لا زربتي ولا ما زربتيش راه غادي توصل. اشنو غادي الفرق لو وصلتي بساعة ولا نص ساعة قبل؟ شنو غادي تختارع؟ سير اخويا بشوية عليك ورد الانتباه ديالك، والحمولة تكون على القد، ما تكونش الحمولة زايدة على القياس. هذا ما كاين. بنادم رجع لوليداتو سالم معافى، كيرجع صاحبي كيرجع جود تهاميدة. والدي وليداتو كيتسناو فيه، با جاي با جاي، تا كنلقى مساكن كيتيتمو. علاش؟ اللحظة ديال التهور، اللحظة ديال عدم التفكير، الزربة، الزربانين. كنشوف بنادم اصاحبي كيسوق في الطريق باز وحق الله العظيم، زربانين وباغي يطير وماطر الطوموبيلات. مالكم يا اخي؟ غادي توصل، غتوصل. اش غادي توصل دير؟ اش عندك ما تخترع في هذا المغرب عندنا؟ بشويه عليك اخويا، وانتبه للطريق، وانتبه للناس اللي راكبين معاك، وديما فكر تابعينك وليدات ومسؤوليات كيتسناو فيك، وليداتك كيتسناو فيك، حشومه ترجع لهم، تترجع لهم اصاحبي جوج تهاميده. حرام، ضيت حرام بالله. قلبوا السيارات ديالكم ومبقاوش نلوموا عاوتاني هذيك الحاله ديال الطرق. لا اله الا الله محمد رسول الله. شي طرقان كتشوف صاحبي شي تصاور ولا فيديوهات على مواقع التواصل الاجتماعي راه وكتبقى ديما لا الجماعه، لا ماشي مسؤوليتي وزاره التجهيز، لا ماشي حنا، لا مسؤولي كذا. لا نقول لك المغربيه سيروا بسرعتين، المغربيه سيروا ب50 سرعه. منطقه غادا هك ومنطقه الزواق في المدن الكبيره وما تبقى ما كاين والو. حتى كتزمع شي فاجعه كبيره كتبقى تبكي عليها في الاخر. لكم الله والسلام. وكتسالي داك المناحه وكتنسى المنطقه وكيرجعوا الناس عاوتاني. وهي هذا كاين شي حلول على الارض، كاين شي خدمه على الارض، كاين والو. نسال الله العفو والعافيه. الله ينجينا ونجيكم من جميع الحوادث. ومره اخرى بنادم ينتبه للطريق، انتبهوا للطريق وردوا بالكم. لا حول ولا قوه الا بالله.